الوباء انتشر بأقصى الشمال والجنوب. للأسف يا دكتور، الريح مو مصدر انتقال العدوى. أيها المواطنون، بيان هام ينفي المجلس الأعلى الطبي ما يسمى وباء الموت الذي انتشر من عام 2021. هلا يمه. لا تطلعون يا بدر، لا تطلعون، الناس برا ما أدري ايش فيهم يركضون. بدر يا وليدي، الدنيا برا مو أمان، الناس تصرخ بكل مكان. خليك في بيتك أنت ومريتك ووليدك. صاير بالديرة، شو بالديرة معفوسة صايرة فوق تحت، خرعوا قلبوا الديرة فوق تحت، ما ادري صاير بالديرة عافسها ايش قالبها، ما ادري، الشارع العام كله مسدود، ويا ريته زحمة سيايير، زحمة بشر، وخر اجيسني. احد جاسك؟ لا. احد سوالك شيء؟ يا ولد الحلال تتبلى علي، انت ايش فيك؟ يا اخوي ما اتبلى عليك، بس يا اخي لا تلومني، لا تلومني باللي شفته. ضبط راح. قوم قوم عدلها عدلها، ما بقت لها الدورية. ما تعدل الدورية، ايش فيك انت؟ الدورية قاعد اقول لك بالنص بالنص بالنص. ايش تبون منا؟ دمرتونا، ايش تنطرون؟ تبون تنفونا عن الوجود؟ لا حد يقرب صوبها. حتى انت تقرب صوبي. انا غير، انا جاي ادور العلاج، أنا ما أبي أكون مشوه، ما أبي أكون مثلهم. أنت مثلهم. فحص كامل. فحص العددي. أنا حاط الفحص هذا أدري. أنت حاطه، أنا نفذه فيك. شاف. 1 + 1 يساوي كم؟ 2. صح طول العمر، جاوب صح. 2 + 2 4، و4 + 4 8، و8 + 8 16. لا تهددوني. صحيح. طال عمرك النتيجة طلعت سليم. الحمد لله. طلعت مو حامل. شنو؟ مو حامل للفيروس، أنا آسف جدا. آسف؟ شو أسوي بآسف هذه مالتك؟ أنا يا أبو خليفة وين أصرف كلمة آسف؟ أنهان عند ربعك وأنت ساكت؟ أنت بطل مجلس 12 استجواب. روح المجلس الطبي اعمل المكان لنا. اي رايح. يلا أبو خليفة وياك. يلا شنو؟ وياك؟ شنو وياي؟ ها مجلس الطبي؟ دايما قلت اعمل مكان لي انا، مو لك انت حبيبي. دكتور، ممنوع الطلعة من مركز الابحاث واحنا ماخذين عينات دم المصابين. اي لازم نعرف الاسباب، ما يصير كذي. دكتور، تظن بنلقى علاج للوباء؟ لا تيأسون، احنا اطباء شاطرين ونشيطين، اكيد بنلقى علاج. كلنا البيبان مسكره، كل من قام يخاف. احنا ليش ما تبونا نتعالج؟ ليش بتعزلونا عن العالم؟ احنا حالنا من حالكم، عندنا عقل ونفكر وعندنا احساس، ليش بتعزلونا عن العالم؟ ليش؟ احنا للحين عندنا امل نتعالج، احنا حالنا من حالكم. تبي تتعالج؟ ايه. علاجك عندي انا. أمل، لا تبكين على شيء فات ومات. التفتي وراك وشوفي، شوف الناس حاجة لكلمة أمل. أطفال، نساء، امهات، ريايل كبار، عجزه، الكل ينتظر كلمة امل. الناس ايش تبي منك يا دكتورة غير كلمة امل؟ كلمة امل، كلمة امل.